واحد باش تحكي لنا على الراب يا. شوف انا كانسان هي في الحق انا ماشي ما نهضر على الراب بزاف. وشنو نسمع راب بزاف؟ مثلا شنو نسمع هنا في الجزائر؟ شوف اما لو كان نعطيك classement، اعطيني 5 rappeurs préférés عندك. classement؟ شوف ما je préfère ما نسميش classement، mais نسميه العباد اللي نسمعهم في الجزائر. top 5 من الاخر. سايك. صحيت. فلان. OK. ارتيزون. اسلام 23. و récemment découvrit واحد اللي نسمعو بزاف. شكون؟ DMD. DMD مليح. DM شريكي شيكور، انسان شغل يبان امريكاني، ماشي يخدم بزاف بال beat تاع امريكا. Voilà، qu'est-ce qui t'a attiré عند هاد les rappeurs هادو؟ Bon، كي تحكم زعما سايك، فلان، كدا، تصيب اللي عندهم mélo وحدك، فاهم؟ Parce que انت la mélodie هي اللي t'attirer فيك. شوف انا انسان نتبع plutôt ال vibe. شفت ال vibe، كاين غناء في الراب هكا ي attirer ني. صحيح. وكاين ثاني les paroles تاعهم، تما je préfère نسمع rappeur اللي يكون عنده واحد l'équilibre ما بين ال beat اللي يخدم به والكلمات تاوعو. نعاود نسقسيك بك على les rappeurs، اكثر ما نسيت حتى واحد. يا المو ماشي نسيت ولا دوك نفهمك انا علاش. مع الاول كي سقسيتني قلت لك ما تقوليش classement. نسمع بزاف les rappeurs هذوك، par exemple صاحبي. تنسى صاحبك. اسمعني اسمعني، دوك صاحبي اشكا. دوك شوية كي نكمل من عندك من هنا نروح نتلاقى به في الدار، عندنا في الدار كي ريح معاه. اشكا نسمعو دائما، اشكا الغناء تاعو كي تدخل تليفوني كي تكون ما عنديش connexion كيما دوكا. واش تعجبك؟ انا تعجبني هربا 2 featuring مع يوبي. صاحبي يعجبني كاع غناه من A ل Z. سفينة باينة ت attirer ك سفينة انت. سفينة، هربا اللي غناها مع بيسكو، بيسكو انا ثاني يعجبني. اتسو كاين بزاف les rappeurs bien في الجزائر، كاين les rappeurs تيري برك. وشنو يبقى دوك ما يهمنيش لو يدير حاجة او يغني او يدير حاجة او يغني في الراب. بالك اليوم يعجبك وغدوه يعجبك. Jamais انتقدت على هذا rappeur عيان ولا على هذا acteur عيان، ما يهمنيش انا لو يدير. عباك شكون اللي ما عندوش ال droit ي critiquer؟ اليوم مريح ما يدير والو، انت مريح ريح كيما راك، دخش روحك في الناس اللي يدير. C'est vrai. انت t'es pas là pour juger les gens، انت ما عندكش ال droit باش ت juger ني. لو كان انت جيت كيما انا comédien، donc المو انت معايا في ال domaine، تقدر انت دير les remarques ن accepter ها من عندك، parce que انت على بالي خدمتك ت analyser عفايس. شايف؟ بصح تجي لي انا انسان خاطيه، déjà الانترنت ما يخدمش بها، غادي يجي يقول لك هذا تبعوه توما.